يا عم الحاج انت واحنا متاخرين عن شغلنا والله. عيب اللي بتعملوه ده. انا عايز اعرف بقى لو سمحت، انا عايز اعرف الراجل اللي موقف الطريق وموقف العربيه ده عامل ايه؟ عشان انا صورته دلوقتي اهوت، انا صورته دلوقتي وبيقول مش هاممني الحكومه وبيقول مش هاممني حد اهوت، موقف السكه وموقف الطريق في ابو حمص عند الكوبري يا جماعه. انا صورته وبيقول مش هاممني الحكومه وبيقول مش هاممني حد اهو، موقف السواق وموقف الطريق وموقفنا كلنا اهو يا جماعه، وبيقول مش همه الطريق ومش همه الحكومه اهو يا جماعه. انا مصوراه اهو وانا على بث مباشر دلوقتي اهوت. ماشي، انا عايزه حضرتك بقى تفضل موقف الطريق يا عم الحاج وموقفنا كده. انا مصوراه يا جماعه اهوت، ابو حمص تحت الكوبري يا جماعه في البحيره اهو، واحد موقف الطريق وبيهدد اتنين قدام في الميكروباص ملهوش اي لازمه خالص ولا ليه اي مله اهو. عن اذنك بقى كده وديني، عن اذنك عن اذنك. تعالى بقى حضرتك هنا، تعالى اللي بتقول ما بيهمنيش الحكومه ما بيهمنيش حد. ماشي، وموقف الطريق اهو يا جماعه اهو، موقف الطريق وموقف الميكروباص اهو تحت كوبري ابو حمص اهو يا جماعه، بيقول مش هاممني الحكومه اهو بيقول مش هاممني الحكومه اهو يا جماعه، وموقف الطريق كله. تعالى هنا، مش مساعد عامل راجل وواقف قدام الميكروباص. ماشي تعالى اتفضل وريني وشك، خايف ليه دلوقتي؟ ما انت من ساعتها بتقول مش هاممني حكومتك.